السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة هنعمل مع بعض البانيه بطريقة بسيطة وسهلة، وهنعمل جنبيه مكرونة بصوص الطماطم، برضو لذيذة وجميلة. طبعا مفيش اسهل من الاكلة دي، بس هعملها بطريقتي، حاجة مختلفة وحاجة جميلة وقرمشة بقى، يعني ما اقولكوش. يا ريت تعملوه بالطريقة اللي انا هعملها دلوقتي، ولو عجبكم تضغطوا لايك. يلا بينا نبدأ الفيديو. معايا هنا حبايتين من الطماطم، وبصلاية صغيرة، ومعايا قرن فلفل، 4 فصوص توم. دول التتبيلة. ومعايا هنا البهارات: ملح وفلفل اسمر وكمون، بهارات فراخ، بصل بودر، توم بودر، 7 بهارات، شوية قرفة. هنقطع الكلام ده كله بقى ونحضره في الشفشق الخلاط، عشان هنضربه ضربة خفيفة في الخلاط. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. يا ريت يا جماعة تصلوا على النبي في الكومنتات. هنا بقى بنضرب الكلام ده كله في الخلاط. يا ريت يا جماعة تعملوا سبسكرايب للقناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. معانا بولة حطينا فيها التتبيلة ونزلنا فيها بشرايح البانيه. مش هتقعد اقل من ساعة في التتبيلة دي. هنقلبها بقى، نزلنا عليها بالبيضة وهنقلبها كويس قوي، ونركنها بقى على جنب ساعة كده على بال ما اعمل المكرونة. مش اقل من ساعة عشان بس تشرب من تتبيلة وتبقى طعمها حلو. معايا كيس مكرونة، حطيت مية تغلي على النار، ومعايا هنا في الطاسة نزلت بشوية زيت يا دوب يسخن، وانزل عليه بطماطم مضروبة في الخلاط كويس قوي، وبعدين صفيتها. معايا هنا البهارات: توم باودر، بصل باودر، بابريكا، ملح، فلفل، كمون، ومرق الدجاج. هنا كانت المية خلاص غليت، نزلت عليها بنص معلقة ملح صغيرة، وبعدين بقى بنزل عليها بالمكرونة كده تمام، ومعاهم سنة زيت. هقلبها بقى واغطيها واسيبها تستوي مع نفسها. هرجع اشوف الصوص الطماطم. لقيته ما شاء الله زي ما انتوا شايفين اتسبك وبقت جاهزة. هرفعها بقى من على النار واحط الزيت، طاسة مليانة زيت. هنا بقى البانيه هنجهزه مع بعض. بشيل معايا هنا بيضتين مضروبين، ضربتهم وخفقتهم. ومعايا هنا ده فيجيتار حار. البقسماط ده عبارة عن انا جايبة دوريتوز و... و... وطحنته كويس قوي بدل الكريسبي. انا مش بحب الكريسبي بصراحة جاهز، انا بجيب دوريتوز، يا اما اجيب كريسبي واحط عليه بقى توابل وبهارات. فانا بستسهل الطريقة دي بصراحة، وبتطلع معايا ناجحة جدا وجميلة جدا ومقرمشة جدا. بجيب شريحة البانيه وبنزل عليها، بنزلها في البيضة، وبعد كده برجع احطها في الفيجيتار، وارجع احطها في البيض تاني، وبعدين اشيلها من البيض احطها في الدوريتوس واقلبها واسيبها لحد ما اخلص الكمية كلها. كان الزيت سخن معايا، وبعدين نزلت عليه بالشرايح البانيه زي ما انتوا شايفين. فضلت اقلب فيها يمين وشمال. طبعا اللون حاجة قبل ما ينزل الزيت، كان اللون حاجة خطيرة. بفضل اقلب فيها عشان بس تستوي، والزيت ما يكونش حامي قوي، عشان بس ما تتحرقش، ما تتسلقش معايا وتبقى نية من جوه. لا، يبقى الزيت متوسط وزيت غزير، وتنزل فيه شرايح البانيه واقلبها كذا مرة. وبعدين بقى كده اتأكدت ان هي استوت ورفعتها من على النار زي ما انتم شايفين. هنا بقى كانت المكرونة خلاص. نزلت عليها بالصوص بتاعها وخلاص بقت جاهزة. وقدمت معاكم المكرونة اهي، تعالوا بقى كلوا معانا. ومعانا شرايح البانيه زي ما انتم شايفين. طبعا قرمشة خطيرة وطعم جميل. يا ريت تجربوه بالطريقة بتاعتي اللي انا عملتها، وتقولوا لي رأيكم في التعليقات.